السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. رجع لكم النهارده بفيديو جديد. بس قبل ما نبدا اي حاجه ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس، وما تنسوش ان احنا قربنا نوصل للقلب يا جماعه. ماشي، بسم الله وبركه بسم الله. نبدأ الفيديو بسم الله. وقبل ما نبدأ الفيديو زي ما ننساش، زي ما فريدة قالت، اللايك والشير وكمان ما ننساش نكتب احنا من انهي بلد او من انهي محافظة بتشاهدوني. زي ما انتوا شفتوا ان انا عندي متابعين من كندا، وده فرحني جدا جدا. وبجد بجد اتبسطت قوي ان في متابعين عندي من كندا زي ما انتوا شفتوا كده في التعليقات. فيا ريت اللي من جوه مصر واللي من بره مصر، لو من جوه مصر تكتبي من انهي محافظه، لو من بره مصر تكتبي انت من انهي بلد. يشرفني جدا معرفه الناس اللي بتتابعني. واحنا من القاهره في مصر. ايوه، وطبعا عندنا كلنا الايام ديت دور البرد اللي داير في البلد، برد واكيد باين على صوتي. فانا جربت وصفه كده فالحمد لله جابت معايا نتيجه كويسه جدا جدا. فانا قلت اشاركها معاكم من باب فيد واستفيد. طريقه غسل الليمون دي انا جبتها من فيديو اجنبي، بيقول لك يا اما تغسليه بالملح يا اما بالبيكربونات الصوديوم اللي هو كربوناته. وفعلا فعلا بيفرق جامد انك لما تيجي تستعملي الليمون بقشره لازم تغسليه بالكربوناته. ودلوقتي الوصفه بتاعتنا هي شاي ورق الغار او الرند او ورق موسى في بعض الدول العربيه. وبجد بجد هو علاج فعال جدا وطبيعي لالتهاب الشعب الهوائيه ونزلات البرد، ده السيرش اللي انا عملته عليه. والانفلونزا الموسميه والتهاب الجهاز التنفسي. وكمان اذا كنت بتعاني زي كده من الجيوب الانفيه والتهاب الجيوب الانفيه فممكن تستنشقيه. واذا كنت بتعاني من السعال والتهاب الحلق يا ريت نجرب نشرب الشاي دوت، وبجد هو ممتاز جدا جدا. فريدة عايزه تقول حاجه، اتفضلي يا فريدة. هو بيتجاب منين؟ بيتجاب من عند العطار، من اي عطار انتوا من اي عطار فيه. ونبدا دلوقتي وصفتنا ببركه بسم الله. واهو اول حاجه هنعملها احنا معانا دوت ورق الغار، عارفين او ورق اللورو اللي احنا عندنا في مصر عارفين ان هو ورق اللورو، وفي بعض الدول العربيه بيتسمى ورق موسى. هو في اسامي كتير ليه ما انا قلتها كلها. يعني هناخد دلوقتي 4 بس من ورق الغار دوت. هو طبعا مفيد جدا زي ما قلت لكم. عنده انا اول مره اعرف ان ورق اللورو بيتشرب، بس لما عملت عنه السيرش اللي انا وريته لكم في الاول لقيت ان هو ممتاز ومفيد جدا. ومعانا كمان بعد هنقطعه كويس قوي كده علشان نستفاد بكل حاجه جواه، حاجات صغيره عشان الحاجات اللي جواه بتخرج فبنستفيد منها. ومعانا كوبايه ميه هنحطها عليه. وطبعا دي كوبايه ميه مش سخنه من الحنفيه، عاديه خالص. ايوه، هو الايام دي بيبقى فيه سخن وفيه ساقع. هنحطها على النار نحطها عشان الميه هي دافيه، عايزين هي دافيه، واللي عايز يخليها ساقعه هي تسخن. هنسيب المحلول الخلطه دي تغلي على النار 5 دقايق بحالهم. هو 5 دقايق علشان كل الفوائد اللي في ورق الغار تنزل. وورق الغار ده كمان. ومعانا الزنجبيل اللي احنا قطعناه في اول الفيديو، هاخد منه معلقه كبيره كده مليانه، يعني هنحطها عليه ونسيبها لمده 10 دقايق متغطيه لحد بس ما تهدى شويه. بس يا جماعه انا عايز اسال ماما سؤال، وهنبدا نصفيه. اتفضلي. عايز اسال ماما سؤال معاكم. كان طعمه ايه؟ تجربه طعمه. والله طعمه كويس مش وحش خالص. بس يعني سيبك من الطعم، المهم الفايده اللي فيه وان هي ساعدتني شويه على اني ابقى كويسه. طبعا نتيجه الغليان فاتبخر جزء من الميه، واحنا عاوزين كده بالظبط. بعد ما صفيناه في المج بتاعنا هنبدا نحط شرايح الليمون المتقطع ونعصر عليه بقيه الليمونه. يعني احنا هنستخدم في الوصفه دي ليمونه بالكامل. ويا جماعه احنا قربنا نوصل للقلب وانا مبسوطه منكم جدا. قربنا نوصل كمان هنحط معانا معلقه عسل نحل. لو انتي بتحبي تشربيه مش متحلي ما انصحكيش انك انت ما تحطيش، حتى ممكن تحطي حبه صغيره علشان ده بيكمل الفايده الطبيه بتاعته. لازم نحط يا اما معلقه عسل نحل يا اما كبيره يا اما صغيره، المهم ان احنا نحط. يا جماعه الفيديو لو عجبكم يا ريت تقولوا لكل اصحابكم. طب يا فريده طريقه استعمال الكوبايه ديت ايه؟
نشربه 3 مرات في اليوم، بجد بيجيب نتيجة فعالة قوي قوي. ما تفتكروش انا من مرة احنا ما واحدة نسيناش نقول اسماء اصدقائنا اللي بعتوا لنا اساميهم المره اللي فاتت وعايزينها تظهر معانا في الفيديو، وهي ملك ويوسف ومامتهم نجوى. واشوفكم الوصفه الجايه على خير باذن الله. سلام.